عالم الاوبئه، الله يكمل اللي بخير وعلى خير. راه هذاك واحد الوقت راه من تكوين، ما نقولش بطبيعه الحال كل شيء من تكوين الدكتور رفايد، ولكن هذاك فقط ايشونتيو. السلام عليكم الاخوان والاخوات. فيديو جديد. هذا الفيديو درتو بين تصوير واحد جوج فيديوهات، لانه صراحه قريت بعض المنشورات وبعض البوستات في الفيسبوك، رغم انني ماشي من الناس اللي كندخل بزاف في الفيسبوك. قريت من بعض الشباب اللي كنعرفهم ومؤثرين في الويب المغربي، هاد لي بوست هادو هاد المنشورات ما عجبوني صراحه. ما غاديش ندخل في التفاصيل ديال شنو كاين في هاد المنشورات، فايت لي تكلمت معاهم بطريقه اللي هي مزيانه وزعما بطرق في حدود الاداب وفي حدود زعما المعقول والاخلاقيات، ولكن كنكتشف انهم فعلا لا يمتون هاد الادب ولا الاخلاقيات بشيء بكل بساطه. لان هاد الطريقه ديال الكلام ديالو مع الدكتور الفايد صراحه ما يتعجبش حتى شي واحد، و يعني حتى واحد ما يمكن يقبلها. غادي نرجع لكم من بعد ونقول لكم التفاصيل، نقدر نجاوبهم بطريقه اخرى، وفي تفاصيل اخرى اكره زعما نقولوا في الفيديو ديالي، ولكن اوبليجي غادي نذكرهم في الفيديو هذا. خليونا شويه ونتلاقاو. بطبيعه الحال كلشي كاين اللي عارفهم، كاين اللي ما عارفهمش، ممكن كنسميوهم هما كيديروا التبسيط ديال العلوم كيشدوا فيهم بعض الاخوان كيقولوا لهم مبسطي العلوم ماشي مبسطي العلوم. هما في العموم كاين ثلاثه مؤثرين معروفين اللي اغلبيه منكم غتعرفوهم، كاين المختاري وكاين الصفصافي وكاين المحرزي، وغادي ناخذ كل حاجه غنهضر لهم بصفه عامه كاملين، وكنتمنى هذا الميساج يوصل لهم ولا يوصل للمتابعين ديالهم، لان الهضره هذه غنقولها ربما اول مره غادي تقال لهم وجها لوجه، لان حنا شباب وكنفهموا زعما بعضياتنا كاملين. ما نهضرش في التفاسير العلميه ولا التفاسير ولا الادله اللي الدراري وحدين اخرين عطاوكم بما فيه الكفايه. كنهضر على امين خلال، ولا كنهضر على يونس نظيف ولا عويطه، عطاوكم التفاسير العلميه كل شيء في بعض الامور، ولكن نتوما ولو طارت معزه ما بغيتوش، يعني هذه التفاسير العلميه ما كتدخلش لكم في الدماغ ديالكم. انا صراحه لا اتفق مع الاخوان ديال مركز اليقين بانه يعطيكم هذوك التفاسير، لانه دائما كنجبد هذا المثال هذا ديال وشاركت مع بزاف المتابعين ديال il ne faut pas avancer des arguments de bonne foi vis-à-vis des gens de mauvaise foi، لانه لا يمكن واحد تشرح لواحد. هذا مبدا عندي انايا والله اعلم. واحد ما قاريش بيولوجي تشرح لي شي حاجه في البيولوجي، سيرتو الا كان بغى يتعلم وبغى يفهم مرحبا، اما هو ينتقد لا مجال ان ينتقد، لانه هاد الناس هادو كينتقدوا الفايد لانه ما عرفش. انا راه كيجيني الضحك، ما يمكنش واحد ما قاريش البيولوجي وبغى ينتقد واحد العالم، واحد الدكتور في علم التغذيه. هذا لا يعقل. تنتقد الكلام راه ممكن انه يحرف، راه هذاك الكلام خص تنتقد العلم ديالو، ما تنتقدش الكلام. كيقول لنا شرب البعير، كيقول لنا لا تاكل هذا كل هذا البروبوليس، ما تنتقدش الكلام، تنتقد العلم ديالو ما يفسر بهذاك الكلام. راه لا يمكن انه غادي تجيب واحد قاري التيليكوم ولا قاري الاحصاء ولا قاري الالكتروميكانيك وغتفسر ليه لا بيولوجي، لانه كاع هاد المواد اللي قلتهم كيخدموا العقل، ولكن العقل ني با فيفو، التفكير ديالك ني با فيفو. هذاك الالكتروميكانيك التفكير ديالك غير في سكي ميكانيك. كنعرفكم بواحد المدارس اللي قريتو فيها. مثلا نبداو بالواحد مثلا المحرزي نتايا قريتي في ليكول ناسيونال داندستري ميكانيك ولا شي بحال هكا ديال التعدين، المدرسه الوطنيه للتعدين، يعني ما عندكش شي حاجه فيها البيولوجي. وعلاش خويا كتكريتيكي الفايد؟ راه لا يعقل واحد في الدماغ ديالو شي امور ما عندوش لي باز، ما عندكش لي باز ديال الامور كتنتقد الكلام ديال سميتو. هذا من جهه اخرى
انا الحمد لله قراو معايا الدراري ديال الراشديه اللي كان بهذه المناسبه كنحييهم واحد التحيه كبيره جدا. الدراري ولاد الراشديه وفيهم الناس من العائله ديالي، وكنقول لهم كنقول لهم وزازنا وزون، زعما قمه الاخلاق وقمه الحشوميه والاعتراف بالاخر. شنو هو الاعتراف بالاخر؟ راه قراو معنا في مدينه الرباط، يعني ما عمرناش شفنا منهم شي حاجه. سبحان الله نتايا طلعتي الوحيد منهم من هذيك المنطقه اللي تجحد بهاد الناس وبالدور ديال بعض الناس. ربما كيقول لك ربي ملي كيبغي يعذب هذا المثل عندنا مغربي، ربي ملي كيبغي يعذب النمله كيعطيها جناح، وربي واقيلا ملي بغى يخرجك من هذاك الشخصيه اللي معروفه على الناس ديال ديك المنطقه ديال كلزازنا، صيفطك الميريكان ولا ما عرفتش نقول لك. راه كيقول لك وكنا كون ابن من شئت واكتسب ادبا. راه ماشي ماما ولا بابي اللي غيديني الميريكان هو اللي يقدر يبدل لي كلشي. كنتاسف بزاف هذا الكلام، ولكن لان الهضره ديالك على الدكتور فايد لا تبت الاحترام لاي شخص. واحد كنعرفوا راه انسان واصل سميتو، خاصو يكون محترم حتى في الكلام ديالو وحتى في الهضره ديالو. ولا بغيتي تنتقد العلم ديالو، ما تنتقدش الكلمات. انا قريت للاسف قريت المنشورات ديالك، ولكن للاسف طحتي من نظري بزاف. نحيدوك نتايا من الطريق لانه فريمون طحتي في النظر ديالي بزاف ولا مجال للكلام في هذا الموضوع هذا. بالنسبه لعثمان الصفصافي، عثمان الصفصافي كنزيد كنقول لك اخويا بانك لا تبت ما انت ما عارف هذه البيولوجيا، واخا خدام في هذا الدومين ديال الاحصاء في واحد مختبرات الادويه، وهذا كيزيد ياكد على ان علاش الحقد ديالك على الدكتور فايد. الدكتور فايد راه ضد هاد الادويه، بعدا باش تكون في بالك الادويه اللي كتخاد غير هكا بطريقه عشوائيه، راك عارف التفكير ديالو هو شنو. بطبيعه الحال انت غتكون ضده، انت ما يمكنش انت خدام في واحد المجال هذه اللي غادي تاكل من طرف الخبز ولا غادي تعيش منه وغتقول الدكتور فايد راه مزيان. هذه من سابع المستحيلات. اي واحد خدام في صناعه الادويه راه ضروري غادي يسب الدكتور فايد، لان الدكتور فايد كيتبع واحد المنهج كيقول لك الغداء اولا، زعما في غداء عاد من بعد الدواء. الغداء هو الاول عاد من بعد الدواء، فهمتي؟ يعني ما يمكنش غتقول لها فيه زوينه، فهمتي؟ ونزيد واحد القضيه اخرى، راه ما تسحبش راسك راك شي عالم ولا شي حاجه. راه داك الاحصاء راه مدرسه كاينه في الرباط، كتخرج سنويا 40 ولا 50 واحد من خيره المهندسين اللي كيزنوا. يعني انت كتقرا في فرنسا ما تسحبش راسك راك انت في فرنسا راك كتصنع النواه ولا سميتو، فهمتي؟ مازال غادي نرجع لهذا الموضوع هذا. بالنسبه نفس القضيه بالنسبه للمختاري. انت اخويا قاري التيليكوم، لا تفقهوا في هذه الامور في كلشي. زيد كنت انت على الصفصافي، ما تبقاوش تهضروا في البيولوجي لانكم ما كتعرفوش ليها. هذاك التفسير العلوم ديالكم لا علاقه له بهذاك الشيء اللي كيقول الدكتور فيه. التفسير ديالو خليه في داك الشيء ماتيماتيك، في داك الشيء ديال الفيزيك، في الكون، في كلشي. يعني انت كتعرف الثقب الاسود، وخصك الثقب ديال راسك انت خصك تعرفوا الجسم ديالك كيفاش مكون. هادشي ما قاريش انت، ما يمكنش تهضر فيه. نعطيكم الدراري غير بواحد البساطه. انا نكون الهضره ديالي شويه قاصحه ولكن اتاسف. نعطيكم غير ببساطه. راه في المغرب راه كاينه ايكول ديال لين بي تي، ليكول ناسيونال تيليكومونيكاسيون دو بوست، لين بي تي. كاينه لينسياس، كاينين بزاف المدارس اللي كيخرجوا الفورماسيون ديالكم. ما عمركم تسالتوا مع راسكم، مع دماغكم، مع قريرات عقلكم، ما عمركم تسالتوا علاش نتوما بثلاثه فقط اللي كتهضروا في تبسيط العلوم؟ هذوك الدراري ما كيهضروش في هذا الشيء. زعما غير نتوما العلماء، هما ماشي علماء. كل سنه غير في هذه المدارس اللي هما قلال، كل سنه غيخرجوا واحد 200 300 مهندس دبلوم عنده نفس التخصص ديالكم نتوما. يعني تبسيط العلوم كديروا غير نتوما، الاخرين ما يعرفوش ليه والو. اتقيوا الله، راه ماشي نتوما العلماء اللي غادي تصنعوا لنا الصواريخ. راه الدراري فاش كيبينوا لكم هذه الادله بطريقه علميه، راه كيضيعوا معكم الوقت، لانكم لا تستحقون ان واحد يهضر معكم في هذه المواضيع هذه، لان وهذوك الدراري علاش ما كيهضروش في هذه المواضيع ديال تفسير العلوم؟ لانهم ما يبقى لي انا غير تفسير العلوم غادي نهضر فيه ونبدا نجبد الامور اطوغ ترافيغ منا. خليو لكم الدكتور فايد لانه كبير عليكم وبعيد عليكم. بالنسبه لي نتوما راه غير دراري صغار، راه غير فهمتي
كنتي غير دراري صغار، ربما الميديا كبراتكم، ربما بعض المنشطين البرامج كبروكم استضافوكم تما، نفخوا فيكم شويه، ولكن خاصكم تهدنوا شويه وتهبطوا شويه. راه كل واحد عارف شكون اللي عنده قيمه، والاتباع ديالكم راه ما يمكن الميساج للاتباع ديالكم راه ما يمكنش تعتبر هذوك مبسطين العلوم راه هما القدوه ديالك، حيت واحد في امريكان وواحد في فرنسا وواحد حتى هو قرا في فرنسا، راه ما يمكنش تعتبر هذاك سميتو. لان كنتاسف كنشوف بعض الامور ديالكم. وخلاصه الامر هذا الامر ربما اول مره غتقدر تسمعوها هنايا في سميتو في هذه جائحه كورونا. نجيب بالمختار صادف واحد العالم ديال الاوبئه وكيقول لي نعم هي، قول لي وهذا كيقري في داك عالم الاوبئه كيقري في نجيب من المختار. وسيدي داك عالم الاوبئه راه كان طالب عند الدكتور الفهيد، على الاقل داز عنده عام ولا عامين في المختبر عنده. يلا هادشي اللي بغيت تسمع، هادشي اللي بغاو يسمعوا المتابعين ديالك. هذاك السيد اتاسف نذكر الاسم ديالو، هذاك عالم الاوبئه يوسف اولهوت، اللي كان كيقريك نتايا وانت كتقري الصف صافي، كانوا بجوج وكتهضروا عليه كتقولوا ما شاء الله عليه هذاك السيد. هذاك السيد كان طالب من طلبه الدكتور محمد الفهيد، وعلى الاقل كنقول لكم على الاقل دوز عنده واحد العام ولا عامين في المختبر ديالو وهضر معاه مرارا. هذاك انا اتاسف مره اخرى انا جبت الاسم ديالو، هذاك انا ساكن لتحت هو كان ساكن الفوق، وكنعرفوا من بعضياتنا. ربما هو كان عنده تخصص في جهه وانا تخصص في جهه، وربما تقاطعنا في مشوار من بين المشاوير ديال الدراسه. ولكن غير باش تفهموا ان هذاك السيد اللي جبتي نتايا عالم الاوبئه الله يكمل لي بخير وعلى خير، راه هذاك واحد الوقت راه من تكوين، ما نقولش بطبيعه الحال كل شيء من تكوين الدكتور الفهيد، ولكن هذاك فقط ايشونتيون من بين الامور. بزاف الناس اخرى ربما كل ما كنتيش، هذه من قله الادب، انا كنعتبرها من قله الادب اللي عندك المختاري، وهو انك كتبلوكي الناس ما كتخليهمش يناقشوا معك. هذا من قله الادب. كنتمنى هذا الميساج يكون وصلك، لانه نتوما من ذاك النوع اللي ماشي واحد اللي غيعطيكم ادله ديال سميتو، لانهم ما مؤدبينش حتى في النقاش ديالكم. نقاش لا مكان له، غير باش تعرفوا القيمه ديالكم. راه ماشي نتوما هما العلماء، غير هذه ديروها في بالكم. تحيه للاخوه المتابعين، كنتمنى هذا الميساج يوصل لهم. بالنسبه للاخ سوينكا غير مسكين، هذاك جاي في الطريق، الله يعمر هذا غير كيمشي في الطريق. وكنقول ليه هذه الرساله من هنايا خويا مصطفى، ما يبقاش تمشي وتغرك المظاهر، لانه بطبيعه الحال هما الناس اللي قراب لك هما اللي سميتو، ولكن يكون عندك بزاف من الرؤيه كما عودتينا، يكون عندك بزاف الرؤيه ديال الناس اخرين ومجالات اخرى، وما تحاولش تاثر بالكلام ديال دوك الناس، لانه فعلا راه ماشي هما. الا كانوا هما حاسين براسهم راهم عارفين كل شيء، راه غابت عنهم اشياء. الله عليكم، تبارك الله عليكم.